عبيد معانا في كسلا في بورسودان ماسك المريخ. بسم الله الرحمن الرحيم. والله قاعد معاي هو في النادي ده. جروب اهل العباسية حول العالم في زيارة لأيمن حمد النيل. بس أيمن حمد النيل. ده صاحبي ده. عندهم بيت واحد منها من بس المكان ده يجيبه من بورسودان في رمضان ده ثاني غير رأيه. هو طبعا كويس في كسلا، أبا من كبار تجار كسلا. بالله هي اصلا من كسلا يعني؟ نعم، من القضارف. انت فتح لي بقاله كبيرة في أمة دي حبوبتنا. في هناك. والله اسمه عثمان الجوهرة قريبنا من كسلا. من الحمد لله بخير. سنجة. طمن جميع الإخوة والأخوات إنه أيمن حالته كويسة وبخير ومستقرة والحمد لله. أيمن، كلمة كده للجروب بتاع العباسية إنه أنت كويس السلام وكده. عليكم يا اخواننا، اهلي زي ما بقول اهل العباسية، والله الحمد لله انا تمام في نعمة. الحمد لله. صحة وعافيه. الحمد لله. يعني خطينا المرحلة بتاعت الطفولة. الحمد لله. عملنا دعامة. الحمد لله. والحمد لله الامور صارت على ما يرام يعني. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله. تحياتنا، كتر خيرك يا أخوان. الله يكرمك، الواجب والله. بارك الله فيك. ده صورة كده. يعني هشام قريب مجدي معاكم في، كان في كان معنا في التحكيم وتاني بقى مدرب. هشام عرفته مش؟ هشام عفوا. طبعا قسم السيف. شو قريب يعني؟ ده منو؟ هشام. هشام فيصل. خالد سعد الاتيان. ايوه وخالته. بالله وخالته. وخالته امه ما خالت مجدي مهرجان. العجوز.